عراقي لا، غير ما له. جنسية؟ لا، عراقي عراقي، ما له علاقة بالوسط الفني كله. مو انا اقول لك تعرفنا؟ إيه، اعرف، مو أنا قبل فترة كنت اكلم الفنانة الجميلة رحمه رياض. وكانت يمها داري. وانتم ما إيه، تحاكوا؟ فقالت.